أهلا وسهلا بالبابا بنديكتوس السادس عشر بأرض مسيحيي ومسلمي الشرق. المسلمين استقبلوا قداسته بالمطار بأعداد غفيرة، وعلى ما يبدو أكثر بكثير من أعداد المسيحيين. مجيء البابا إلى لبنان بشكل رسالة سلام لتثبيت الوجود المسيحي بالشرق، خاصة بعد نمو الحركات الإسلامية بعد ثورات الربيع العربي. هاي الزيارة لها معاني مهمة كتير للشرق الأوسط كله. قداسته جاي يعمل رسالة سينودوس الشرق الأوسط للتعايش والعيش المشترك مع كل فئات الشرق الأوسط. رسالة تعايش في ظل ملفات خلافية عالقة بين أطراف الدولة اللبنانية، يومين وبيمضوا وبتعود الخلافات ومنكون ضيعنا وقت قداسته. زيارته بالنسبة للبنانية لا إن شاء الله ما بيكونوا مضيعين له وقته، وأكيد ما لازم يكونوا عم يضيعوا له وقته. زيارته هي رمز وهي شغلة بتساعد على إحلال السلام. طبعا إذا بدنا نكون واقعيين نحن بنعرف إنه ما في شي رح يتغير، ولكن إذا بدنا نتعلق بخيط من الأمل والرجاء رح نحلم إنه يكون في حل قريب.